لأنه بيقولوا الدنيا نصيب ونصيبنا ما نكون لبعض. كم افترق حبيب بس بعمرن ما نسوا الوعد. شو صعب تحب إنسان وعفلته تنجبر، إن كان من غير دين أو من عجبوا فيه البشر. كم علاقة انتهت من أسخف القصص، لا يا بنتي بتلاقي أفضل، يا ابني بتلاقي أحسن. لأنه بنتي غنية ولأنه هو فقير، أنا ما برضى لبنتي غير جوزها يكون أمير. لأنه ابني معلم وهي لا، أنا بدي مرت ابني تكون عاملة الدكتوراه. شو خوتة أنت؟ يمكن جنيتي، بدك تتجوزي من غير دين، أنت راسنا وطيتي. كم إنسان بكي واقتنع بفكرة النصيب. لك هيدي حكاية اخترعوها ليفرقوا بين حبيب وحبيب. كل اتنين بيفترقوا بحجة القدر وما عارفين انه قدرهم بإيدهم بينكتب. القدر انك تتعرف على انسان ايه صح، بس مش القدر اللي بيفرقكن. ما تستسلموا عن حبكن وتقولوا النصيب ما عم يجمعكن. خلوني اتمسخر على القدر، خلوني اضحك على النصيب. اذا اتنين بحبوا بعض بيضلوا لو زرعولن شوك بالطريق. ما تخلصوا حكايتكن هون لو شو ما كان السبب. اذا الحب بيناتكن موجود اكتبوا بإيدكن القدر. شي في انكسر وما عندك خبر، بترجى القدر لو ليلي صبر. ويلي آه يا ويلي، عم ببكي عالهدا، شو صعب أول ليلي عاللي مفارق حدا، ويبقى الحدا غالي ورح يبقى في بالي. صعب والله علي، بس هي حكمة القضاء، كل شي نصيبي بهالدنيا.